أنت عاصية لله. من كم يوم رجل يقول له المذيع: لماذا لم تتزوج إلى الآن؟ زوجته ماتت من 15 سنة، ليش ما تزوجت لهلأ؟ يقول فقال له: ما وجدت مثلها إلى الآن. قال له: راح أذكر لك بس موقف واحد من مواقف زوجتي، موقف واحد. قال: مرة تقاتلنا فقلت لها: يا مرة ضبي ثيابك وروحي بيت أهلك، ما بدي أشوف وجهك. فحطت هيك وراحت لوين؟ على بيت أهلها. بعد أسبوع يقول: اشتقت لها، فقلت بدي أرجعها. فأول ما طرقت الباب قال: فتحت فقبلتني وهمست في أذني وقالت: لا تقل لأهلي شيئا، ترى ما بيعرفون أن نحن متقاتلين، قلت لهم إنك أنت مسافر وأنا زيارة عندهم أسبوع. قال: هذا موقف واحد من مواقف زوجتي، لا تفشي له سرا. اليوم إذا صار شيء بين الزوجين تنشر عرضه، ما بيصير.